كان باللي غابس بنقول كاع نقدر ندير حياتي هنا، الهضرة مع الناس، الخدمة كافيه إيه؟ ولا لا؟ مزيان فشي حوايج اييه، ولكن ولا بغيتي صوتك تسمع وتشارك مزيان في هذا المجتمع، الكاتالان غادي تحتاجو. نشارك فاش؟ في الحومه مثلا، اجتماع ديال الجيران ملي كيهضروا على المشاكل ديال العمارة ديالك، ولا ما فهمتيش مزيان ما غادي تقدر تشارك في حتى شي حاجة. ولكن راه يقدر شي واحد يشرح ليا من بعد. واش غادي تبقى ساكت طول الاجتماع؟ هذه ماشي من نفس الحاجة بحال ولا قدرتي تعبر على راسك عادي، غادي تعطي الراي ديالك، تقرر وتكون مع واحد من المجتمع. ييه عندك الحق. وغادي تراي لك نفس الحاجة مع المدرسة ديال ولادك، في اجتماع مع الوالدين ولا مع الاستاذة، ولا ملي كتقلب على خدمة ولا ملي كتلقاها، الا ما فهمتيش شي حاجة تقدر دير شي غلط. الكاتالان ديما غادي تحتاجو. ييه ماشي فكرة خايبة هذه، إيه؟ تعلم كاتالان. طبعا ملي كتبدا تهضر بكاتالان كلشي كيسهل، وكتبدا تحت راسك من المجتمع وعاد الطريقة باش تبين الاحترام. لا متفق، دابا عاد فهمت. كنأكد لك el català et farà falta. Per viure a Catalunya, el català et farà falta.